اللي راح يركضون على الطياره، اللي راح يركضون على الطياره يا استاذ قحطان، اللي هو من بغداد والفرات الاوسط والجنوب. منو اولا خل اخدمك، اولا اللي راح يركض على الطياره الولائيين. راح تقول لي شلون؟ ايران راح ترفع ايدها من عندهم، ايران رب الدهاء. ايران ليش ترفع ايدها عن اتباع فايديها وخادميها؟ مصلحتها فوق كل شيء. مصلحتها ويا منو؟ مصلحتها استاذ، واحتمال حتى توقع اتفاقيه ويا امريكا. احتمال هسه شوف عندهم الاتفاقيه البرنامج النووي واتفاقيه فيينا اللي صارت، وقاموا يجرون بظهورهم وشايلين خشمهم يتقلبون على امريكا. توقع من ايران شو تريد امريكا تعطيها؟ شو تريد امريكا؟ ابو ايران مقابل شنو؟ يقول له بخدمتك. مقابل امريكا ابو امريكا قالها ما استحى من هذيك المره. من ضمن الشروط رفع يد ايران من الفصائل العراقيه الولائيه، رفع اليد بالكامل. هاي واحد. ايران اذا صار شيء ضمن العراق رأسا نسد الحدود. ليش؟ لأن أبو أمريكا قال تنسد الحدود في حالة، هاي من ضمن الشروط ويا إيران على الاتفاق النووي. أولا رفع اليد، يرفعون يدهم من الفصائل الولائية. فإيران تخرب بلدها ومتمسكين بالسلطة، ولائي العفو ولاية الفقيه، متمسكين بولاية الفقيه. والله على مود علان وفلتان اللي هم بالعراق يهوسون ومعروفين. يعطيهم كم فلس يرقصون ياهل يجي يرقصون.